السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم على القناة. اليوم حضرنا واحد الموضوع ديال ستابيليزاتور او مثبت الحركة، تنوضعو عليه كاميرا او هاتف نقال تيمكننا من اخذ لقطات ثابتة، خفيف، سهل الاستعمال، كله مواد مسترجعة، غير مكلف. الطريقة ديال التوجد ديالو تا هي سهلة، ما فيهاش بزاف ديال الثمرة. كنتمنى الى عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا مشاركة ولنا شي تعليق. نتمنى على الله الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وشكرا لكم. نشوفوا الفيديو جميع ان شاء الله.